سلام غزاله ديالي، فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هاد الفيديو نلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوني. كما كتشوفوا اليوم النهار الاخراني صافي غنعاودوا في حالنا. سالينا الرحله ديالنا، ما سخيناش الصراحه بهذا المنظر الغزال الصراحه. النفسيه ديك كترتاح ما شاء الله صراحه. اش غنقول لكم، اللي عنده شي بديه بحال هذه فغادي يعرف المعنى. صراحه رائع رائع، الجو مزيون والطبيعه ما عندي ما نقول لكم الصراحه. ايوا خليكم على الفيديو، ما تخرجوش، يبقاو كملوا حتى الاخر لان فيه مناظر رائعه. ملي كنت راجعه عاوتاني صورت لكم شي حاجه اللي ما صورتهاش ملي كنت طالعه. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساونيش من لايك وابوني باش هكذا يوصلكم كل جديد. ابوني باش هكذا الاسره ديالنا تكبر والفيديو يوصل لاكبر العدد المشاهده. عملوا لايك. وشكرا على حسن المتابعه وفرجه ممتعه. والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله. مع السلامه الغزالات. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي. يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك الصلاة.
ولادي سيدي وهي سيدي. الله الله والنبي يا رسول الله والنبي يا رسول الله. الله الله والنبي يا رسول الله والنبي يا رسول الله. الله الله يا الله الله يا مولانا زيدوا الصلاة والسلام